الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني جدا جدا. كل سنة وانتم طيبين، كل سنة والأمة الإسلامية بخير. ربنا يا رب كده يجعل أيامكم كلها أعياد وفرح وهنا وسعادة. تنسوش تدعوا لإخواتنا في فلسطين وصلوا على الرسول، اللهم صل وسلم وزيد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيديو النهاردة شارك معاكم في تجهيزات العيد وأجواء العيد في بيتي، إن شاء الله يعجبكم. انزلوا تحت حطوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس وكملوا الفيديو للنهاية. روتيننا النهارده يا حلوين بقى هيبدأ كده من بالليل، ليلة العيد. كل سنة وانتم طيبين يا رب. عيد الأضحى المبارك، ربنا يا رب يعيدوا علينا بالخير واليمن والبركات. دي بيجامات العيد. كل سنة وانتم طيبين بقى. جبتها كده لبناتي، واحنا في عاداتنا ان احنا بنجيب البيجامات ديت بنلبسها لهم ليلة العيد، يعني بيستحموا كده ويلبسوا حاجة نظيفة ويلبسوا حاجة جديدة. خلاص. دي البيجامات، دي بيجامة بنتي الصغيرة، والبيجامة اللي قبل دي كانت بتاعت بنتي الوسطانية. البيجامة البيضة دي بتاعت بنتي الوسطانية اللي هي عندها 10 سنين، والبيجامة الصغيرة بتاعت بنتي الصغيرة. ربنا يبارك فيهم يا رب ويحفظهم لي ويبارك في أولادكم جميعا ويرزق كل مشتاق. خلاص. جبت لهم بقى توك برضو للعيد ولبس الخروج. انا ما صورتش لبس الخروج، هو كان عندهم من العيد الصغير. يعني انا في العيد الكبير الصراحة ما بشتريش لبس عيد، فاستكفيت ان انا جبت لهم البيجامات. خلاص. ودي بقى كنت برسم لهم كده رسومات على ايديهم، زي الحنة كده. هو سائل كده خفيف وبيثبت على طول، بينشف على طول، يعني مسافة ما تحطيه بينشف. ودي رسومات كده بتتجاب برضو معاه. الورقة من دولت بحوالي 5 جنيه أو 10 جنيه، مش فاكرة. بس أنا الصراحة مش جايباها اليومين دول، أنا كنت جايباها من فترة. خلاص. رسمت لهم كده بقى وفرحتهم. انتوا عارفين الأطفال بيفرحوا بالحاجات دي قوي. خلتهم كده يختاروا الحاجة اللي هم عايزينها ولزقتها لهم وحطت لهم الحنة، وكانوا فرحانين جدا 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 وانا بعمل لهم. وهي اساسا فرحة العيد في فرحة الاطفال، سبحان الله العظيم. يعني انسان ما يعني احنا خلاص كبرنا، يعني ممكن ما عدناش بنحسه بالفرحة اللي كنا بنحسوها زمان واحنا صغيرين. بس انا دلوقتي من اول ما بناتي يعني واولادي بدأوا يكبروا، بدأت أعيش معاهم فرحة العيد. يعني أنا من لما كانوا صغيرين وأنا خلاص بعد ما اتجوزت وعيالي كانوا لسه صغننين كده بيبيهات، أنا ما كنتش الصراحة، يعني ما كنتش بحس بفرحة العيد. وكنت خلاص بقى أنا كبرت وما عادش فيه بهجة للعيد وكده والكلام ده كله. بس أول ما بناتي بدأوا يكبروا وأولادي بدأت تكبر وكده، وبدأت إن أنا بقى أعمل لهم كده روتين للعيد والطقوس اللي هي بتاعت تجهيزات العيد بتاعتنا كلنا اللي احنا عارفينها. بدأت أحس تاني بفرحة العيد وبقيت بشوف طفولتي فيهم. فاهمين؟ بفرح لما بجيب لهم حاجة جديدة، بفرح وأنا بعمل لهم حاجة زي الحنة. الحاجات ديت بتفكرني بطفولتي أصلا. فربنا يبارك في أولادنا جميعا يا رب ويحفظهم ويرزق كل حد محروم ومشتاق للأولاد. نفخنا بقى شوية بلالين، والصلاة بتاعتي ديت أنا أول مرة أصورها وتظهر على القناة الصراحة. جبت بقى البلالين كده وخليتهم بقى هما اللي نفخوها. كان شكلها مبهج جدا البلالين، بتعمل فرحة برضه كده. كنت بولع شوية بخور يغير كده ريحة الجو ويدي طاقة إيجابية برضه، لأن البخور سبحان الله بيطرد الحاجات اللي هي اللي مش حلوة، مش عايزين نجيب سيرتها. ولو مزاجك مش حلو أو مودك مش حلو، ولعي كده شوية بخور وهتلاقي الدنيا اتظبطت على طول. هنا بقى كان خلاص وقت صلاة العيد، وفتحت الشباك كده لقيت التكبيرات بدأت تشتغل، والناس كده بدأت تروح برضو صلاة العيد، والعربيات اشتغلت والناس بتخرج من بيوتها ورايحين الصلاة.
دخلت بقى المطبخ كده عشان احضر الصينيه بتاعه الضيافه. حطيت فيها شويه شوكولاتات، وجبت الترمس كده عصرت عليه ليمون، وحطيت عليه شويه من الكمون وشويه من الشطه. الكمون اي حاجه فيها، يعني اي حاجه فيها زي الحبوب اللي هي الترمس، البقوليات، الحاجات ديت بتحب الكمون عشان ما تعملش انتفاخات وكده يعني. تمام. زودت شويه كمان عشان حسيتهم شويه صغيرين شويه. انا ماليش في الترمس قوي، يعني ممكن شويه دولت يقعدوا يعني ايه، ما بيخلصوش بسرعه، وممكن اعمل نص كيلو يقعد عندي كتير قوي. حطيت كمان لب وكده، يعني ضيافه بسيطه وما فيهاش اي تكلفه يعني. دخلت بقى المطبخ عشان احضر الاكل واجهزه. جبت حله كده على النار وبدات اسلق اللحمه. حطيت الميه المغليه الاول، اول ما الميه بتغلي بنزل بقى باللحمه فيها. واول ما الريم يتجمع كده على الوش بشيله بالمنظر ده، بشيله بالمصفى علشان خاطر اعرف اشيله كويس، لان بالمعلقه مش بعرف اشيله كويس. خلاص. وضفت ليه كده بصلايه وطماطمايه متقطعه وبس على كده، واحط عليه شويه فلفل اسود وبس. انا مش بحط اي بهارات على اللحمه، لا حبهان ولا مستكه ولا ورق لورا ولا اي حاجه خالص. بحس ان هما بيغيروا طعم اللحمه، وانا بحب طعمها اللي هو الطبيعي بدون اي منكهات. اللحمه استوت زي الزبده ما شاء الله، والشوربه بتاعتها كانت جميله جدا. زي ما انتم شايفين هي الشوربه باينه قدامكم. بس زي ما قلت لكم ما بحبش احط على اي بهارات. هبدا بقى في تجهيز الرز. هعمل رز مدسوس. الرز المدسوس انا بعمله زي ما انتم شايفين كده، بحط الرز بغسله وبعايره. يعني انا بقى الكنكه اللي انتم شايفينها بحط بيها اللبن ديت، انا معايره فيها رز، عاملاها مرتين رز، فبحط عليها اللبن قد الرز بالظبط. تمام. يعني كوبايه الرز عليها كوبايه لبن على ميه. يعني انا حاطه مثلا الكنكه ديت عباره عن مره ونص لبن ونص ميه. تمام. زي ما انتم شايفين المنظر قدامكم، الرز باين اهوت، يعني ما شاء الله لا قوه الا بالله. جميل جدا، ووشه احمر وزي الفل، وبيستوي يعني من الجنب زي النص زي كله. اهم حاجه ان انتي تكوني معايره الرز يعني، وتبقي مظبطاه على قد الصينيه برضو علشان خاطر ما يطلعش الرز زياده عن الصينيه بتاعته. تمام. هنا بقى بدات اجهز العيش بتاع الفته، وبقصه كده بالمقص. تمام. عايزه تقطعيه بايديكي عادي قطعيه، بس بالمقص يعني بيبقى شكله حلو. بدهن بقى كده العيش بالزيت، ولو انت عايزه تدهنيه مثلا شو حته سمنه بلدي، حته زبده، يبقى احسن طبعا. بس انا دلوقتي كان المتاح عندي ما فيش غير اللي هي الزيت، فانا دهنته بالزيت. وهحطه بقى في الفرن جنب الرز وهو بيستوي. يعني انا كنت موطيه الرز بقى علشان الرز كنت موطيه الفرن عشان الرز كان بيتلدن. فحطيت بقى صينيه العيش كده جنبه، بدأت تتحمص كده على الهادي من غير ما تتحرق ولا يجرالها حاجة. خلاص. على بقى ما العيش يتحمص كويس والرز يستوي، هعمل كده بقى الصلصة بتاعة الفتة. حطيت كده معلقة صغيرة من التوم في شوية زيت، وهبدأ أنزل عليهم كده لما يبدأوا يتحمروا. يعني أول ما اللون يتغير شوية بتنزلي عليهم بالخل كده، تطفيه بالخل. تمام. وبعدين بتضيفي كده الصلصة بتاعتك. وحطيت كده عبارة يعني يعتبر كوباية كبيرة من الصلصة أو عصير الطماطم. تمام. وحطيت بقى الفلفل والكمون، يعني ظبطت البهارات بتاعتها وبس كده. هسيبها بقى لما تتسبك خالص، وبعد ما تتسبك ببدأ ان انا اضيف عليها ازودها كده شوية من الشوربة. تمام. يعني هي كده بدأت تتسبك اهي. وتقلت، هنزل بقى عليها كده شوية شوربة. خلاص. طبعا الشوربة انا كنت ضفت الملح، بس ما ضفتش الملح غير يعني في نهاية التسوية، يعني قبل السوا بحاجة بسيطة بروح ضيفها الملح. تمام. عشان اللحمة ما تشدش معاكي وتغيب في السوا. خلاص. هنا بقى كنت جايبة بطيخة، قلت اما اكسرها كده واحطها في التلاجة عشان تلحق ايه تبقى ساقعة وكويسة.
البطيخة طلعت حمرا وجميلة. هبدأ بقى اغلفها كده بكيس عشان خاطر ما تاخدش من ريحة التلاجة وما تدبلش برضو، تفضل محافظة على يعني تفضل فريش. تمام. وهقولك بقى لو ما فيش الاستريتش اللي هو البلاستيك، ممكن تجيبي كيس من بتاع اللبن عادي خالص وتقطعيه كده وتقفلي عليها برضو، هتبقى كويسة وهتلزق وتبقى حلو. طبعا انا غسله البطيخه قبل ما اقطعها، فالكيس بروح لازق عليها على طول. بس وهنا كنت عامله السلطه، اقسمها برضو كده على طبقين. طبعا حط عليها السلطه، ما تقطعيها، ما تحطيش عليها الملح والخل غير يعني وقت التقديم. يعني انا كنت مقطعاها وحطاها في التلاجة، وساعه التقديم رحت حط عليها الملح والخل. هنا الفته كانت العيش كان نشف اهو وتتحمص، ورز كمان ما شاء الله استوى وبقى زي الفل. شايفين بقى الصينيه عامله ازاي؟ ما شاء الله يعني عامله زي الكيكه، يعني حلوه جدا. اعملي بطريقتي وان شاء الله يطلع معاكي زي الفل. طبعا في ناس بتعمل الفته بالرز اللي هو بتسلقه رز عادي، بس انا بحب الرز المدسوس، يعني بالذات في العيد بحب ان انا ادس الرز كده. برضو الرز لما بيبقى معمول باللبن بيبقى حاجه كده عاليه يعني. هضيف كده الفته بقى العيش بتاعنا، هسقيه شويه شوربه كده صغيرين، وبعدين احط عليه شويه من الصلصه، وبس كده بقى احط الرز على الوش، وبعدين بقى ازينه كده بشويه من الصلصه تاني. شايفين بقى الرز عامل ازاي؟ ما شاء الله عامل بيطلع الخرط عامله زي الكيكه. حلو جدا، جربيه بطريقتي وان شاء الله يطلع مظبوط. لو عندك زبده بقى تحط عليه كده على وشه زبده، بس انا اللبن اللي انا عاملاه بيه كان ما شاء الله لبن دسم يعني، فمطلع الرز حلو جدا. هضيف كده شويه من الصلصه بتاعت الفته ديت على وش الرز كده، يعني كان طريقه للتزيين وبس. واحط اللحمه على الوش، وعايزه تحمري اللحمه حمريها. انا حطيتها مسلوقه، استكفيت يعني ان انا احطها مسلوقه. قلت كفايه بقى دهون، لان انا يعني بحاول انظم اكل شويه الفتره دي، فمش عايزه بقى ان انا احمر الحاجه وكده وتبقى مليانه دهون. تمام. كده خلصنا فتة العيد، كل سنه وانتم طيبين. وده كان الغدا بتاعنا، كل سنه وانتم طيبين، ويا رب كده تنعاد علينا وعليكم الايام بخير. بعد العصر بقى نزلنا كده عشان نروح نعيد بقى على الجماعه في البلد. البلد بتاعتي طبعا انا متجوزه في بلد غير اللي انا كنت موجوده فيها. انا متجوزه في المدينه، بس البلد اللي انا منها اصلا جنب المدينه على طول. فنزلنا بقى رحنا، وكان يوم حلو جدا. طبعا اول يوم العيد يعني الشوارع تحس ان هي فاضيه شويه بالنهار، بس بالليل بقى بيبدا بقى الشباب بقى يخرجوا، الناس تخرج بقى تتفسح و... ويقضوا بقى العيد. هنا ده مدخل البلد بتاعته اهو، كده احنا داخلين على البلد بتاعتي. طبعا انا متجوزه بقالي فتره طويله، بقالي حوالي ما شاء الله يعني لا قوه الا بالله، بقالي حوالي 16 سنه، 16 17 سنه. هنا الشارع بتاعنا اهو، والحته ديت واسعه كده قدام البيت، ولقيت بقى ان في مراجيح بقى محطوطه وكده، والعيال الصغيره بيلعبوا في المراجيح. ربنا يسعد الدنيا كلها يا رب. خلاص كده انا بقى نزلت ودخلت بقى قضيت بقية اليوم، ورجعنا تاني بقى. انا ما صورتش بقى وانا هناك عند الجماعة. طبعا انا كنت عندي اخويا الكبير ابو عمار، ربنا يا رب يديله الصحة كده ويبارك له في عمار وفي عياله، ويشوفهم احسن الناس، ويبارك في ام عمار. ام عمار ديت اختي وحبيبتي ومرات اخويا وكل حاجة ليا، ربنا يديها الصحة يا رب. واقول لها انتي حبيبتي يا ام عمار، ربنا يبارك فيكي كده ويجعلك دايما كده فاتحة البيت، ويبارك لك في اولادك يا رب. طبعا هنا بعد ما روحت بقى الطريق واحنا مروحين، وزي ما انا قلت لكم بقى الدنيا بدأت تتجمع، والشوارع بقى تتملي، والشباب خارجين، والدنيا بتعيد بقى يا جماعة. كل سنة وانتم طيبين، كل سنة والأمة الإسلامية بخير. ده كان اول مره ان انا اصور روتين اللي في العيد. اتمنى يكون روتين حلو، وما اكونش ضيفه تقيله عليكم،
وبس كده. كل سنة وانتم طيبين، مع ألف سلامة.